زيد اخويا. فتيله جبدها كاملة بحال حشيتها في بالدم والقشور صوفر ديال القرطاسه اللي دخلت فيا. هو داك الطبيب قال لمدير السجن: اودي هذا خاصو يمشي مستعجلات، يمشي سبيطار ولا. 3 ايام هو كيطير منه الدم، وهذا الشيء راه باقي ما مشى للسبيطار لا والو. 3 ايام، 3 ايام، قال لكم هما جايين 3 ايام ديال الطريق والدم كيضيع منه، وشدوه صحراوه والطبيب جبد له مقص هادي والدم مازال ما سالاش من السميده. سميده عنده citerne الدم في ترمتو. زيد اخويا سميده. المهم خاصو راه يعني الا بغيتوه باش يبقى حي. الا بغيتوه باش يبقى حي. زعما سميده راه مهم، سميده عسكري deuxième classe عنده المعلومات، والمغرب بكرو général من المعلومات عنده. لا، سميده عنده المعلومات، فهمتي؟ هو راه général بكرو ما عنده حتى معلومه، فهمتي؟ ولكن سميده عنده المعلومات، غيخليوه صحراوي عايش، حيت عنده المعلومات مهمين ديال البلاد باش يعرفوا المغرب شنو واقع فيه. زعما الناس ما عارفاش شنو واقع في المغرب. زيد. Alors جا هزوني في سياره، ديك الليلة بايت حتى لغدا مع 10 الصباح. النهار الرابع، النهار الرابع، يعني ما مشاش sur place ديك الليله، عاوتاني بات، يعني حتى النهار الرابع بات ديك الليلة والدم مازال في سميده. سميده ما تقاداش منه الدم، سميده ما تقاداش منه الدم حتى النهار الرابع عاد غيمشي للسبيطار. اسمع. لاخاطر هما عندهم الغرض بيا باش نعطيهم في الاستنطاقات، نعطيهم المعلومات. المعلومات بحال. الى استنطاقات اللي تعطيهم سميده، واللي chefs de corps في الصحراء كانوا كيبيعوا العسكر، هما راه كانوا كينسقوا direct مع les colonels، كيعطيوهم الباليزه وكيعطيوهم المعلومات وكيعطيوهم العسكر، كيبيعوا العسكر. راه انت بكرك باعك ال chef de corps، راه انت براسك باعك ال chef de corps اللي باعك باش جاو داوك من البطايون. راه ال chef de corps ديالك اللي باعك، ال chef de corps ديالك اللي شد عليك الفلوس، اللي باعك باش داو صاكوك. زيد. علاش خاصهم يديروا معايا شي حاجة اللي باش ما نموت لهمش؟ هما كيديروا محاولة باش ما نموت لهمش، الا مت خسروا في l'affaire. علاش جابوني كاع؟ هما اصلا انا blessé ما يجيبونيش، يقتلوني، فهمتي؟ وهذاك زعما انا فاش 10 الصباح هزوني في سيارة وداوني لواحد السبيطار يقولوا له مستشفى اسمع اسمع. الشهيد بلا، هو ماشي شهيد، غير كلب بلا سميتو. وقتي كتعمر، سير تفضل تفضل سير. بلا في وسط الصحراء. واش زعما السبيطار بالبني؟ السبيطار مبني بالطوبيه. بالطوبو. ومسقف بالصنك الصنك. زيد. الزنك. يعني ودرجة الحراره. تخيل تخيل معايا، هو 4 ايام والدم كيطيح منه والدم كيخرج منه وداوه لواحد المستشفى فيه الزنك سخون وسميده كي maîtriser. تخيل بنادم القحبه دمو كتجي غير السخانه، كتجي الزامل بو غير السخانه، بنادم ما كيبقاش عاقل، كيدوخ وكيدوخ ما كيعرفش كرو فين. سميده 4 ايام والدم كيقطر منه كيشرشر ما تقاداش، ومن داو الشهيد بالله بقى عاقل شنو واقع. زيد سميده. بحال البرارك. ودرجة الحرارة 48 درجه حتى ل 50 حتى 52 درجه ديال الحراره. وزادك الرطوبة ديال الزنك. الصحفي هو تيقول له زيد الرطوبة ديال الزنك، الصحفي هو القحبه تيقول له شوف الرطوبه. الصحفي تا هو ميكروب، الصحفي تا هو محراش به، مطلع به concept، الصحفي مطلع به concept. زيد. الاكسجين تيمشي. وديك اللقطة ديال زعما شوف تيدير ديك اللعبة ديال زعما راه تفكر شي حاجة اثرات فيه. شوف هذا والله تا مقود شي سميده. نتمنى المخرجين المغاربة يستافدوا من التجربة ديالو، نتمنى من المخرجين المغاربة يستافدوا من التجربة ديال سميده. زيد. دخلوني لداك السبيطار، وفاش دخلوني داروني في كروسه داك بحال placard عنده. كيفاش الشهيد بالله فيه كروسه والسبيطار في المغرب ما فيهش كروسه؟ كيفاش انت في حرب الرمال زبي في 63 كروسه كانت في الشهيد بالله، وفي السبيطار في المغرب 2026 ما فيهش كروسه؟ كيفاش؟ كيفاش؟ راه هذا اعتراف وجيه القلاوي منك، راك كتعاير في البلاد، كتعاير في المملكة المغربيه. كيف يعقل انت في الشهيد بالله في حرب الرمال لقيتي كروسه، والناس في المغرب في 2026 ما كيلقاوش كروسه بلا حرب؟ كيفاش؟ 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 كيف؟ راه هذا راه مشكله. كيفاش انت في حرب الرمال في 1963 لقيتي كروسه في الشهيد بالله، وحنا في 2026 ما كايناش كروسه في المغرب في السبيطارات؟ زيد. السراير ودافعين بيا داك ال placard، وهما يدخلوني في قاعات فيها دوك بوليزاريو اللي كانوا في العملية ديالي انا. والبوليزاريو اللي كانوا في العملية ديالو. انت راه ارجع معاه، 4 ايام والدم كيسيل منه. وما ماتش وجا عقل على الشهيد بالله. الحاجة الوحيدة اللي قال زوينة هو انهم عطاو كروسه. بعدا كروسه كانت في الستينات في الشهيد بالله وما كايناش في المغرب في 2026. حتى هنا مزيان. واش قال لك اسيدي؟ قال لك البوليزاريو اللي غيدخل تما السبيطار غيعقلوا عليه، والبوليزاريو اللي عندو تيكون بعيد عليك ب 200 متر و 300 متر في ال combat هو عقل عليه. كيفاش عقل عليه؟ الله اعلم. تخيل ان العدو بعيد عليه وغيعقل على سميده وسميده غيعقل عليهم، فهمتي؟ زيد أسيدي. وجابوهم blessés مجروحين. زيد. ولكن بقاو فيهم غير النصاص. كاين اللي بقى فيه غير مصر الفوق، كاين اللي بقات له غير رجل ويد. وبنادم قال لك تقسم، بنادم بقى صحابك هذا. واش صحابو بنادم ميكيات هذا ولا شنو؟ القلاوي راه بنادم هذاك ماشي ميكيات. كيفاش بقى فيه غير النص؟ بقى فيه غير النص وباقي عايش. والقلاوي كي درتي ليها؟ كيفاش بقى في بنادم غير النص وباقي عايش؟ زيد. ولكن المئات كنشوفهم في واحد الصالون، هو بحال صالون قاعة كبيره، وناشرينهم، كل واحد منشور على paillasse، كل واحد منشور على paillasse. كيفاش كل واحد منشور على paillasse؟ اذا الشهيد بالله كانوا فيه الباياسات بشحال هادي، وحنا في ميريزكو في السبيطارات في كازا ما عندناش الباياسات، كنتشكاو من الباياسات. كيفاش انت زبي في حرب الرمال كلقيتي الباياسات في الشهيد بالله والناس في المغرب ما لقاوش الباياسات في 2026؟ كيفاش انت راك انت كتشهد في المغرب، تتشهد انت في المغرب ها القلاوي؟ زيد. كاين اللي عنده غير يد ورجل، كاين اللي بقات له غير رجل وحده، كاين اللي مشاو له رجلين بجوج. زيد. ومعنا دافعيني بديك الكروسه في وسط منهم في ذاك ال couloir، وهما هذوك المجاريح كيقولوا لهم: هذا من هو؟ شكون هذا؟ هذاك اللي تابع بالكروسه كيقول لهم: هذا قبضناه في العملية ديالكم، في المعركة ديالكم. اسمع الصحفي اش قال له هو القحبه. الصحفي قال له زعما الصحفي راه مخشع معاه، والصحفي راه دايرو غير concept، الصحفي دايرو غير concept. واش من الصحفي هذا؟ غير صانع محتوى، صانع محتوى دايرو غير concept ولد القحبه باش يطلع به القناه. زيد. راه في المعركة اللي كنتو فيها هذا راه كان كيقاتل، راه حتى هو راه مجروح. وبغاو ياكلوني وكنشوف فيهم مسطرين فوق البياصات. كيفاش مسطرين فوق البياصات؟ زيد اخي، زيد اخي. كلشي مجاريح، كلشي مقطع. زيد. اللحم ديالهم كلشي مقطع، ولكن بغاو ياكلوني. كيقولوا لهذاك اللي دافعني: اعطيه لنا، اعطيه لنا. هذاك اللي دافعوش يقول لهم اعطيه لنا، اعطيه لنا، وما غيعطيوش السميده. اش غيقولوا ليه؟ غيقولوا ليه: لا، بغينا نمنوا المعلومات. وسميده مقود فريو. غيقول لهم: لا، بغينا منه المعلومات. تخيل دابا البوليزاريو اللي في السبيطار كيقولوا لهم: عطونا سميده نقتلوه، عطونا سميده نقتلوه، طايره لهم رجليهم، طايره لهم يديهم. واش غيقولوا لهم؟ غيقولوا لهم: لا، بغينا سميده ناخذوا منه المعلومات. عسكري deuxième classe بغينا يعطينا المعلومات. général ما عندهم ما يعطيو سميده، غيعطي المعلومات. زيد سميده. هذا كيقول اعطيه لنا، الاخر كيقول راه سميده راه يلاه شاري ال PC، تقص من الكذوبه. سميده راه غنتعصب، انا كنتعصب، غنولي مشير بالقحبه دمو هذا ال PC وغترزيني، الله ياخذ فيك الحق. زيد. عطيوه لنا. بغاو ينتقموا منك. بغاو ياكلوني وانا حي، واخا راني مجروح وهذا، لكن زيد، 4 ايام واحد. دافعين بيا الكروسه حتى وصلوني عند الاطباء كوبيين. والكوبيين كي دايرين؟ الطريقة ديال الكوبيين. والاطباء كوبيين، يعني هو في 63، فهمتي؟ بنادم امي ومكلخ، وهو شد les cartes الاطباء عرفهم راه من كوبا دوك الاطباء. سميده بحكم الذكاء ديالو والخبرة عرف ان دوك الاطباء راه من كوبا. زيد، quartier كوبا ولا من كوبا؟ زيد. quartier كوبا حدا مربعه اولا quartier كوبا دوك الاطباء. زيد. ديال العلاجات كي كيديروا الكوبيين؟ des stagiaires. وماشي اطباء، هو des stagiaires، عرفهم des stagiaires. شاف لهم الوراق ديالهم، طالع على الوثائق ديال الاطباء انهم فقط des stagiaires. يعني دوك الكوبيين طالع على الوثائق ديالهم انهم غير stagiaires، هذوك راه ماشي مخرجين. هذوك الكوبيين الاطباء راه ماشي مخرجين، غير des stagiaires. يعني هادو معلومات exactes. زيد. 20 عام، 23 عام، 24 عام، des stagiaires. برانيين. برانيين، براني زعما هاد القلاوي اللي مع هاد خونا هذا تيخشعو، زعما كيتخشع معاه، تيقولوا برانيين، زعما راني متيقك، غير كمل، بغينا نطلعوا غير القناه، غير كمل. سميده اللي قلتيها سمن وعسل، سميده اللي قلتيها سمن وعسل، بغينا نطلعوا القناه. برانيين. زيد. اكثر من 50 كوبي اطباء des stagiaires. كانت عصابه وسط. كيتعلموا في الجرحى ديال الحرب هنا، كيتعلموا فيهم هنا الا كنت. زعما les stagiaires ديال كوبا اش غنديروا؟ ما غنديروا، غنمشيو عند الصحراوي. علاش؟ باش الصحراوي ولا شدوا عسكرة المغرب نتعلموا فيهم، ندوزوا فيهم stage. شوف الذكاء، شوف لي الذكاء ديال سميده. زيد. blessé هنا برصاصه كيقطعوا لك يدك هنا، يرميوها بيدو سلاح. قال لك الا كانت مضروب بقرطاسه هنايا ما كيحيدوش القرطاسه، كيقطعوا لك يدك، فهمتيني؟ صافي خاصهم يتهناو منك، ما فيهم اللي يحل، يعني كيدوزو غير بمنشار، كيدوزو كيجيب منشار وكيقطع لك يدك وكيلوحها، صافي ما هو ما تيجبدوا لا قرطاسه لا والو. زيد اخي سميده. بال فعوض ما رصاصة يقدوا يعالجوك، يخيطوك ويديروا لك بنده ويديروا كذا، لا، الا كاينه رصاصة هنا في الرجل كيقطعوا الرجل، يعني وكيقطعوا ماشي غير فينا حنا المحابس اللي مبليتين، لا فينا كالعدو وفيهم، خاطر هو هكذاك خدامين. ما خاصوش هما هذوك الاطباء الكوبيين ما خاصهمش يبرديو الوقت. تضرب لي على الصحفي كي تلقى عليه ضرب، سيد كمل. يضيعوا وقتهم في les soins. مضروب برصاصه جيت اليد، اجي قطع، مشات بيدو زبل، الرجل مشات بيدو زبل. انايا شكون اللي غادي يعتقني منهم؟ وما حتى انا كانوا شوف زعما هو ما قطعوش له يدو، هو واخا مضروب بالقرطاس ومخرك بالقرطاس و4 ايام هو فيه الدم، فهمتيني؟ هو ما غيقطعوا له لا يدو لا زكو لا والو، هو غيجي واحد الفرملي مغربي خدام مع البوليزاريو، فهمتي؟ هو اللي غيعتقو. تفرج. حيت الرصاصة عندي هنا والضلوع عندي مهرسين والدم ديالي هنا لاصق، كانوا غادي يقطعوا لي يدي باش يقدروا يجبدوا الرصاصه، ولا مت غادي يرميوني، سمعني. لكن هنا عتقني جندي مغربي في ذاك المستشفى، حتى هو قديم في السجن وجابوه لذاك المستشفى، نيطويته ودرت له، يعني راه مليح. باش نوريك باش غيشوفوا. بغاو يسرعوا عليا بسرعة على انهم يسمعوا مني شي حاجه. اسمع. يديوك للمخابرات. مخابرات. اسمع زبي، اسمع، سميده غيدوا للمخابرات. سميده دابا راه حتى تعالج وداروا ليه ال soins وسوانه ولو كذا، وغادي يدوه للمخابرات وغيديروا مع السنطاق. اسمع. الصباح وقفات عليا سيارة وانا في وسط السجن، خرجوني من ديك الزنزانة اللي كنت فيها، ركبوني في سيارة Land Rover، داروا لها ال bâche، 7 كيلومتر ما بين 7 كيلومتر حسبها باش دار ديك Land Rover باش ركباتو وداروا لها ال bâche باش ما يشوفش، زعما هو راه مقود، فهمتي؟ هو راه مقود زعما، فهمتيني؟ مقود فريو، عندك شي ديال الكوموندو رومبو، رومبو هو باش هو ما يشوفش الطريق في الصحراء، ما يعرفهمش فين غاديين، حيت هو رومبو خافوا منه ولا يهرب ويفشي السر ديال داك الشيء. اش داروا؟ داروا Land Rover ودرقوها بال bâche وتمو غاديين به وغيدوه للمخابرات الجزائريه، غدير مع السنطاق. واسمع اش غيقول المخابرات الجزائريه، اسمع. السجن وقسم المخابرات في كل الجزائريين. شوف الطريقة باش كيهضر، كيدور وكيتخشى هذيك اللعبة ديالها، كي خاصو، فهمتي؟ خاصو يجيبها ciblée، خاصو يجيبها ciblée. زيد. تدخلوني la salle فيها جوج ضباط من رتبة عقيد، des colonels جزائريين بلا tenue grise ديالهم، وفيها ثلاثة ديال البوليزاريو، هما خمسة قاعدين في la salle. ولكن بالنسبة اش تخور انت؟ بالنسبة للجزائر ما كيلبسوش tenue grise، كيلبسوا tenue ديال بحال ديال الدرا خضر، وكيلبسوا tenue beige، ما عندهمش tenue grise. واش بالنسبة للكرايديات الجزائر عندهم tenue grise؟ ما كيبانوش ليا في الفيديو واش عندهم tenue grise، كيلبسوا ديك ال tenue beige وال tenue خضراء. هادشي اللي كنعرف على ال tenue ديال الجزائريين. زيد تفضل زيد، ماشي مشكل، زيد. وفاش دخلوني انا مع الباب جلسوني لهيه في الارض. زيد. اول واحد اللي بدا يهضر معايا ضابط جزائري، قال لي سميتك وسميت امك وسميت باك وفين كتسكن في المغرب والرتبه ديالك العسكري. قال له دابا داك الضابط الجزائري العسكري اللي هو في حرب، سولو على سميت مو سميت باه، زعما دابا مازال في البوليس لا كنتي غتبات تبات تحقيق الهوية نسولوك على امك وباك. علاش غيسولك ضابط على سميت امك وباك؟ لا قودتيها سميده، قودتيها. في الحرب حنا راه في الحرب، حنا راه ماشي في commissariat، ماشي بوليس، حنا راه عسكر ماشي بوليس. اش غيديروا بسميتك بسميت امك؟ اش غيديروا بسميت امك؟ حنا راه في حرب. سميده، اش غيديروا بسميت امك؟ زيد. عسكرية. وانا قاعد في الارض وكنشوف فيه هاكا. تفرج سميده زيد، تفرج سميده اش غيدير له. قال لك تيسولو الضابط ديال المخابرات الجزائري، هو جالس في الارض وكيشوف فيه ديك اللعبة ديالها، زعما الكاريزما، فهمتيني؟ زعما مقود، زعما المعلومات اللي عنده والله لا ديتيهم زبي، لا ديتي المعلومات اللي عنده ديال الكالاشنيكوف ديال ال AK 47 وديال 101 وديال الفال، والله لا ديتي دوك المعلومات بالله، فهمتي؟ دوك المعلومات نادرة ومقوده وصعيبه باش تحصل عليها. زيد. سميت ما غاديش نعطيها وسميت با ما غاديش نعطيها، حفاظا على والدي اللي خليتهم في المغرب، ربما توقع لهم شي حاجه. هو شادينه في الصحراء، هو وتيديروا معاه استنطاق المخابرات الجزائر، وخايف على والديه اللي في المغرب، زعما غيدخلوا عليهم حتى المغرب. اذا انت كتشاد ان المغرب غيقدروا يدخلوا عليهم الجزائر. اسميده راك خورتيها، اسميده راك كتعاود شي رقطاش. يعني انت تتشهد، تقر وتعترف انك كنتي خايف على الام ديالك والاب ديالك اللي يدخلوا عليها الجيش الجزائري. هذه راه شهادة ضد بلادنا وضد الوحدة الترابيه ديالنا يا سميده. وحنا عندنا العسكر وعندنا الرجال. ها انت باش قلتي تتخاف، اذا انت ما تايقش في العسكر اللي عندنا في البلاد. زيد. يغتالوهم. ها؟ قد يغتالوهم. بزاف احتمالات اللي ما حد السؤال كيتطرح عليا وانا كنخدم الاحتمالات في العقل ديالي كعسكري مغربي. زيد. خاصني ما نطيحش في شي حاله اللي تولي لي على العائلة ديالي. انا خلاص صافي، النهاية ديالي هذيك صافي. انا مشيت. لا صافي، انا ما حد وصلت لديك البلاصة صافي، c'est terminé، la vie تسالات الحياه. لا اخ كاين، والله الا كاين دماغه خفيف. تيعجبوني هادو كيهضروا كلمة ب français وجملة بالدارجه، ديك ال français د كراج علال كيعجبوني، كيكون دماغهم خفيف، تيعقلوا غير كيعقل. تقول له كتب لي la vie كيفاش كتكتب، والله ما يعرف يكتبها. زيد زيد سميده. ديالي زيد. انتهت. شنو باقي عليا ندير؟ وهو نكون exemple ديال الجندي مغربي، لا خاطر انا تما ما غاديش يفيدوني بشي حاجة الا غادي يتكرفسوا عليا او يقتلوني. اللهم نحافظ على السر. شوفوا هاد القحبه، خونا كيخور فيه، خونا كيخور فيه، قالوا اللهم نحافظ على السر، زعما كيزيد يحلها له باش يزيد يتلقى تسرح، باش الفيديو يتفرقع وباش خونا يتفرقع. زيد. طبعا. ماشي مشكل لا مت. خاطر مأدي شحال فيه شحال القسم. يا ثلاثة.